باهي دونك في الفيديو هذايا باش نحاول جو ريزوم ce qu'on a déjà vu في الشابيتر باز دي دوني ونشوفوا لي نوسيون اللي مازالوا هما مش برشا اللي مازالوا. دونك ديما نحاول نركز على الكوتي براتيك خاطر بالبراتيك ديما نفهموا خير، رغم اللي السنة في الظروف اللي نمروا بها باش تعديو دوفوار تيوريك كهو مع لي زوت ماتيير في سيمين دو باك في السيمين نتاع الباك. دونك باش تعديو جوست ان دوفوار تيوريك ما عندكمش براتيك، مي ديما مهما كانت الكاستيون تيوريك ولا براتيك كي تفهموا لي نوسيون avec un peu de pratique تكون كل شيء واضح خير. به نرجع دونك للشابيتر باز دو دوني. في النوسيون تاع باز دو دوني شفنا ديجا دو زوبجي اللي هما لي تابل اي لي ريكيت. دونك فما لي تابل لي ريكيت لي فورمولير اي لي زيتا. دونك جوست نذكر الرول دون تابل في الباز دو دوني، مثلا تابل كليون، تابل élève, table matière, table fournisseur, table matière, produit. Donc كل table باش نلقاو فيها les données nécessaires pour présenter cet objet. Donc le rôle d'une table c'est le stockage des informations d'un objet bien précis. Les requêtes rôle نتاعهم c'est juste pour récupérer et consulter les données d'une table selon un critère bien précis ou selon plusieurs critères. Donc وفما d'autres requêtes كما اللي شفناهم de mise à jour et d'ajout. Donc الرول نتاعهم c'est de faire des actions على les tables pour faire des modifications ou pour ajouter de nouvelles données في التابل. به نعاود باش ناخذ une base de données déjà حاضرة عندي اللي هي gestion des notes. donc التابل هذه الباز دو دوني هذه فيها 3 تابل élève matière et note. donc juste pour rappeler كيفاش نعمل création d'une table. donc نمشيو لكريي création de table مش table création de table. donc هنا نكتب لا ليست دي شون تاعي. مثلا عندي شون كود دو تيب شين اللي هو دو تيب تكست. عندي شون مثلا quantité qui est de type numérique par exemple. عندي champ par exemple date qui est de type date مثلا d'achat. donc منجمش نسمي un champ date خاطر c'est un mot clé date achat. donc هذه مثلا de type date. مثلا عندي بري دو تيب numérique. باهي دونك هنا استعملنا الشون النوم دو شون والتيب دو دوني. دونك عندنا في الملوطة بروبريتي دو شون. وقتاش نستعمل بروبريتي دو شون؟ دونك احنا والتيب اللي حاجتنا به. مثلا لو كان ناخذ الكود نعرف اني مثلا ان كود دو برودوي اطول كود ما يفوتش مثلا 6 كاركتير. مثلا ان برودوي ا 200 والا ا 2020. دونك الكود هذايا ما يفوتش لي 4 ولا لي 6 كاركتير جو سيبوز. دونك هنا باغ ديفو باش ياخذ التايم تاع الشون 255 كاركتير. دونك لو كان باش نخليه 255
باش يصير ان gaspillage de l'espace mémoire، فما perte de l'espace mémoire. دونك هنا il vaut mieux نبدلها التاي متاعها مثلا 6 كي يبدا عندي نون اي بري نون دون بيرسون دان كليون ولا دان فورنيسور ولا دان إليف. دونك نجم نعرف اللي الاسم ما يفوتش ابري 30 كاركتير. دونك نجم نجي هنا نبدل 30 كاركتير 30 نكتب. دونك كان نخلي 255 باش يصير بيرت في الاسباس ميموار. باش ناخذ التيب كونتيتي مثلا دان برودوي في ستوك باش ياخذ 4 5 6 20 100. دونك سي باغ ديفو سي ان نون اونتي. دونك هنا باش ياخذها ان اونتي لون ولا نجم ناخذها ان اونتي سامبل معناها اونتي. دونك ديما الانترفال دي زونتي تلقاهم بلو ريستران اصغر من لي زونتي لون. باهي بالنسبه للدات كي تبدا عندنا ان شون دات باغ ديفو باش ياخذ لو فورما اللي نعرفوها اللي هي جور سلاش لو موا سلاش لاني. دونك كان نحب نلقى كان عندي ان اوتر فورما دونك جو بو le modifier. Par exemple هنا شنو عندنا comme format. par exemple عندنا jour date réduite donc اللي هي jour le mois en toutes lettres juin par exemple ou l'année elle est écrite sur deux chiffres. دونك الدات اللي متعودين بها الدات هي دات ابريجي. دونك فما دات جينيرال تلقى الدات واللور في نفس الوقت في نفس الشان. دونك هذوما لي فورما دو لا دات. باهي نجي ليكزامبل اخر اللي هو لو بري دان برودوي. باغ اكزامبل 12 دينار 500,500. donc c'est un champ de type numérique mais فما الفيرغول. donc كان باش تخليها numérique وهنا في التاي دو champ entier long. donc il ne va pas prendre en compte que الفاصل اللي بعد الفاصل. donc لازم هنا نبدل في التاي دو شون نردو ان ريال سامبل والا ان ريال دوبل لو كان لي فالور يسون dans un intervalle assez grand. donc احنا il suffit نحطوها سامبل pour tenir compte de la virgule. باهي donc une fois كملت التابل نتاعي bien sûr ما ننساش les clés primaires. donc هاكا عندك هنا في الكرياسيون لو شون كيفاش تحط الكلي بريمير نعرفوها الناس الكل كاية. من بعد نسجل بيان سور ونحط اسم التابل. باهي دونك في البروبريتي نزيد نواصل شوية في لي بروبريتي. فما دوتر بروبريتي اللي ما استعملناهمش حتى مرة. جوست باش نفسر لكم 3 بروبريتي اللي جاوا قبل وسألوهم حتى دي كيستيون في الباك تيوريك. باهي ناخذ اكزامبل نتاع لي تابل اللي ديجا موجودين. مثلا التابل نوت. donc هنا je vais ajouter un autre élève. مثلا l'élève E001 في الماتير par exemple M03 il va prendre 14 et demi. donc je peux passer à saisir d'autres valeurs. باهي هنا لو كان
نخلي الشان نوت vide où je passe. Donc il va l'accepter. Donc je vais le champ note faire. Donc pour obliger l'utilisateur à saisir une valeur في الشان هذاك ما يقبلش انه الشان يبقى لي vide في وسط التابل. دونك نرجع للبروبريتي متاعي وقت الكرياسيون بالنسبة للنوت ولا بالنسبة لأي شان آخر. دونك عنا لا بروبريتي نول interdit. دونك قدامها نو. اش معناها نو؟ معناها il peut accepter que le champ soit nul, ce soit vide. اش معناها nul؟ معناها vide. دونك كان نحولها نردها oui. دونك ونجي نسجل ونرجع للتابل نوت ونجي نعمل سيزي متاع نفس لي دوني اللي كنت نكتب فيهم M03 وهنا باش نحاول نخليها فيد ونتعدى. دونك يقول لي vous devez entrer une valeur dans le champ note. دونك يلزمني نكتب une valeur خاطر بدلت كشان نول interdit رديتها وي. باهي عنا بروبريتي أخرى. دونك هنا لازمني نكتب une valeur وإلا نفسخ حاجة. باهي هاكا زدت لا valeur. دونك ديجا E001 عنده une note في الام matière 3. دونك نحط une autre matière tout simplement ça va. باهي نرجع للمود كرياسيون. شفتوا كيفاش جو باسكول ما بين المود افيشاج والمود كرياسيون. دونك هنا شوفوا une autre propriété par exemple. هنا عندنا valeur par défaut une valeur par défaut. دونك لو كان نحط مثلا في الشان نوت نجي هنا باش نحط مثلا une valeur par défaut 10. اش معناها الفالور par défaut؟ باش نمشيو نعملو ليكزيكسيون ونشوفوها. دونك شفتوها. دونك لو كان باش نزيد une autre ligne دونك باش تطلع لي في الشان نوت une valeur initiale من الاول dès le début. وين باش نزيد une nouvelle ligne ولا un nouveau enregistrement باش تطلع لي une valeur par défaut ولا une valeur initiale في الشان هذاك. مثلا نكتب une donnée أخرى E00 مثلا 3 في الماتير M04. نحاول نشوف انه دوني ماهيش موجودة ديجا. به كاين دونك النوت 10. دونك هاكا فرصة نخليها من غير ما نغيرها. كاين النوت ماهيش 10 دونك وقتها جو لا موديفي مثلا 13-25. كيف وين ما نزيد اون ليني تطلع لي كل فالور باغ ديفو. باش نشوفوا une autre propriété اللي هي la propriété valide si. ايش معناها valide si؟ احنا في les notes نعرفوا اللي les notes متاعنا ils sont compris entre 0 et 20. دونك هنا لو كان نجي نعمل سيزي متاع اون فالور مثلا 30 دونك il va l'accepter يقبلها. دونك pour obliger ولا préciser l'intervalle des notes دونك نجم نزيد une condition. كيفاش نزيد هالكونديسيون هذه؟ دونك نجي في النوت هنا في البروبريتي valide si
باش نحط لا كونديسيون. دونك اللي النوت لازمها تكون supérieur ou égal à 0 et inférieur ou égal à 20. دونك هذا هو الانترفال متاعنا. به دونك نسجل كالعادة ونمشي نجرب. مثلا باش نكتب E04 ان élève والماتير مثلا E0M01 باش نحط النوت مثلا باش نكتب 3 كتبت 30 باش نتعدى. يقول لي une ou plusieurs valeurs sont interdites par la règle de validation supérieure à 0 et inférieure à 20. Donc saisissez une valeur que l'expression acceptera pour ce champ. Donc il ne va pas accepter cette valeur. Donc نجم نزيد par exemple في نجم نزيد شوية في الكونديسيون تاعي. شفتوا البروبريتي اللي تحتها ميساج سي ايرور. دونك نجم نحط شنو الميساج اللي يظهر لي باش يبدا لي واضح كانه ماهوش في الانترفال هذاك النوت. دونك باش نزيد ان ميساج نقول له نوت انكوريكت ولا فوس. النوت كي فوس انكوريكت والا نقول فيريفي votre note. دونك نجي هنا مثلا كالعادة باش نكتب 30 وباش نحاول نتعدى يقول لي فوالا الميساج اللي كتبته يطلع لي به. دونك هذايا en ce qui concerne les tables. ولو انه نجم نوريكم في نفس البرانسيب نتاع البروبريتي valide سي. مثلا نجي في التابل élève نزيد un autre champ genre باش يكون un texte de taille 1. اش معناه؟ باش يكون فيه سواء F pour dire féminin وإلا M pour dire masculin بالنسبة للشان genre. دونك هنا لو كان نمشي نعمل سيزي دونك في الجانر دونك نجم نحط أي حرف آخر il va l'accepter. par exemple F G أي lettre il accepte. Donc, je vais obliger l'utilisateur à saisir soit F, soit M. Donc, نجم في نفس البروبريتي هذيك valeur par valide si نحط F. Donc, il va prendre la lettre F ou la lettre M. Donc je sauvegarde ونرجع نجرب نعمل سيزي مثلا باش نحط لتر اخرى ابار الاف والام نحط جي وجو باس. يقول لي لا une ou plusieurs valeurs sont interdites par la règle de validation F or M déterminée pour élève genre. Saisissez une valeur que l'expression acceptera pour ce champ. Donc كان نكتب F دونك يقبلها ويتعدى M etc. باش بالنسبة للي requêtes donc كيفاش نعمل création d'une requête juste pour rappeler c'est création de requête. Donc je choisis une des tables ou la deux ou la trois, ça dépend ou requête. Donc j'ajoute les requêtes les tables متاعي. مثلا je vais afficher les élèves qui ont une note supérieure à 10.
دونك باش نعمل افيشاج متاع نو اي برينو والنوت والكريتير متاعي هنا في الليني كريتير نحط سوبيريور ا 10. دونك لو كان قال لي لي دوني متاعنا نحبوهم يكونوا تريي ولا اوردوني حسب النوع. دونك عندنا اللينيا تري، دونك هذه نجم نحط كرواسون ولا دي كرواسون سلو احنا انا هو الشون اللي باش نعملو عليه التري. دونك في اللينيا افيشي نورمالمون يلزم يكون عندي كوشي لي شون افيشي. دونك نجم اللي فيهم الكريتير جو بو لا ديكوشي و ne pas l'afficher في الريزولتا. دونك عنا لا ليني كريتير وما ننساوش من الاول عنا الشون والتابل. دونك عنا ليني فيها اسامي لي شون وليني فيها لي تابل. دونك بور اكزيكوتي ننزل هنا ولا على افيشاج دونك يخرج لي الريزولتا. باهي كان باش نبدل التيب دو لا روكيت، دونك مثلا اون روكيت باش نبدلها دو ميزا جور. دونك شوفوا في التابلو شنو يتغير. دونك تتنحى كليني تري والليني افيشي اللي كانت ويتعوضوا بان ليني ميزا جور. واضح وين باش نكتب الفورمول دو ميزا جور. دونك كان باش نبدل التيب متاعي متاع روكيت او اون روكيت d'ajout par exemple. دونك كالعادة دونك عندي ليني تري مي une autre ligne qui s'ajoute اللي هي ajouter à باش يكون فيها لي شون ou on va ajouter les champs تاعنا. دونك هذوما هما لي روكيت. دونك باش نرجعها une requête de sélection ونجم نسجلها باش نسميها R1 pour dire requête 1. باهي notion de formulaire. donc juste les requêtes قلتهما pour récupérer ou questionner les données d'une table ou de plusieurs tables. بالنسبة للformulaire donc فما deux types de formulaires. فما les formulaires qu'on peut les créer en mode assistant ou فما les formulaires en mode de création. donc باش نشوفوا le premier type طون بعد نرجعوا للثاني. donc le formulaire en mode assistant juste الرول نتاعو هو il contient une interface conviviale qui permet au lieu de saisir les données dans une table في table directement نحل التابل ونعمل فيها سيزي نجم نعمل سيزي à partir d'un formulaire. par exemple je vais créer un formulaire à la table élève. donc juste هنا باش نحط curseur je sélectionne la table élève نمشي créer un formulaire direct باش يطلع لي le formulaire. باهي نسجلو باش نمشي نجرب كيفاش نعمل السيزي. دونك باش نسجل الفورمولير متاعي نسميه مثلا f élève. donc j'évite اسم forum élève خاطر une clé c'est un mot clé في الباز دو دوني ما تنجمش تسميه un formulaire avec le nom forum. donc f et élève. باهي كيفاش نستعملوا الاف اليف الفورمولير هذا. دونك باش نمشي نحل مثلا هذوما لي دوني اللي ديجا موجودين في التابل اليف. دونك نجم نتعداهم بالفلاش هنا نمشي الثاني الثالث الرابع الخامس حتى السابع والثامن باش نزيد ان اوتر مثلا ليليف E009 الاسم اللقب مثلا باش نحط مثلا بو غطاس برينو مثلا محمد
date de naissance مثلا le 12 3 2000 en 2000. les classes مثلا quatrième éco 1 والجانر par exemple M c'est masculin. باش نسجلها في التابل دونك جوست ننزل على الفلاش سويفون دونك ونجم نزيد دوتر إليف نزيد نثبت اني اسكو لي دوني متاعي نزيدو في التابل ولا نمشي نثبت نحل التابل إليف تو نلقى ليني اخرى في الاخر نزيدت. دونك كيف نجم نعمل فورمولير على تابل ماتير ولا على تابل نوت بنفس الطريقة. دونك كري فورمولير دونك هذيا نسجلها فورمولير على تابل ماتير اف matière. Un autre formulaire à table note. Créer formulaire. Donc, session F note. قبل ما نتعدى للفورمولير او مود كرياسيون باش نوريكم لي زيتاب. دونك جوست نذكر اللي لي فورمولير هذوما او مود اسيستون الرول نتاعهم جوست انترفاس une nouvelle interface graphique pour saisir et enregistrer des données dans la table. Donc un autre moyen comment saisir les données dans une table. Les états ايش معناها état l'objet اللي الرابع في الباز de données. Un état normalement c'est un outil ou un objet qui permet de faire la mise en forme des données d'une requête ou d'une table. Donc généralement on crée des états sur des requêtes de sélection. Donc ما تجيش état على requête مثلا de mise à jour ولا على requête d'ajout. Donc حتى لو كان لقيتو question كيما هكا راهي c'est une faute. Donc ديما les états on les crée sur des requêtes de sélection. مثلا باش نمشي نعمل كرياسيون عنا روكيت احنا ديجا موجوده هنا دو سيليكسيون باش نعملو ان ايتا على الروكيت هذيك. دونك جوست جو سيليكسيون الروكيت ونمشي كريي ايتا. دونك هذا هو ليتا. دونك شنو نجم نعمل فيه موديفيكاسيون ليتا جوست نعمل نبدل الميزون فورم نبدل في التاي نتاع التكست نبدل في الكولور مثلا لي تيتر هذوما نحبهم اون روج غرا نحب نزيد لي دوني هذوما زادا نغير لهم في التاي نتاعهم مثلا. دونك من بعد اون فوا كملت الميزون فورم دونك نجم نسجل لي تاع نتاعي والا جبو لامبريمي. دونك هذاك شنو نجم نعمل على l'état juste l'impression par la suite. donc هذيا نسجلها اسمها état. باش نكملو فرد مرة لي requêtes لي formulaires en mode création. mais شفتوا الميساج هذايا دافيرتيسمون دو سيكوريتي اللي يطلع لنا. دونك لازم نمشي لوبسيون دونك وجاكتيف لو كونتوني اكتيفي سو كونتوني. دونك علاش حتى من بعد كي تعملوا كرياسيون تاع دي روكيت دو ميز اجور ولا داجو كان ما تعملوش لاكتيفاسيون تاع السيكوريتي هذيك ما تنجمش تعمل ليكزيكسيون تاع الروكيت نتاعك. كيف بالنسبه لي فورمولير او مود كرياسيون. دونك نمشي كرياسيون دو فورمولير.
Donc بكري on a créé les formulaires en mode assistant avec le bouton هذايا. توا باش نمشي لكرياسيون دو فورمولير. دونك هذايا هو هذه الانترفاس اللي تخرج لنا. دونك نجم نزيد نكبر فيها هكا باهي. دونك شنو نجمو نعملو في الفورمولير او مود كرياسيون؟ نجمو نزيدو ان تيتر افيك لوتي هنا اتيكيت. مثلا التيتر متاعنا gestion دي نوت. دونك هذايا التيتر نجم نعملو ميزون فورم، نبدل الكولور، نكبر في التاي متاعو. باش هذايا التيتر. دونك نجمو نزيدو غرا، نزيد نكبر في التاي لو ماكسيموم 18 اتسيتيرا. باش في المود كرياسيون دونك شنو نجم نجم نزيدو لي بوطون هذوما. واحد بوطون هاكا فوقو اكس اكس اكس. دونك جو في ديسيني لو بروميير بوطون. باش البوطون الاولاني مثلا اش باش يعمل؟ كي باش ننزل هاك البوطون الاولاني هذاك باش يحلي لو فورمولير اليف، باش يحلي الفورمولير او مود اسيستون اللي ديجا كريي اف اليف. دونك شنو هو لوبيراسيون اللي باش يعملها البوطون؟ باش يعمل لي اوبيراسيون سور فورمولير. il va ouvrir. donc في الكاتيجوري نختار اوبيراسيون سور فورمولير، في l'action نختار ouvrir un formulaire suivant. donc باش ناخذ عنا ديجا 3 فورمولير. donc باش يحلي مثلا فورمولير élève donc نختار F et élève. donc il va ouvrir، نخلي ثانية cocher ouvrir le formulaire et afficher tous les enregistrements suivant. دونك هنا التكست البوطون ينجم يكون عليه ايماج ناخذها من الاوفيس من البيبليوتيك، والا ان تكست مثلا مكتوب عليه فورمولير الف سويفون. دونك هنا من غير ما نبدل الاسم نتاع البوطون. دونك هذاك جوست ان نو بور لو بوطون باش تعرف هذاك بوطون ان سي البوطون الثاني اتسيتيرا الثالث والرابع. دونك هذايا الفورمولير اي الف. دونك جو في poursuivre de la même façon باش نعمل ان اوتر بوطون باش يحلي الفورمولير الثاني اوبيراسيون سور فورمولير اوفرير ان فورمولير. دونك احنا بيان سور سا ديبون احنا والكاستيون. احنا اني توا باش نعمل دي بوطون على كل فورمولير وباش نجربوا من بعد ان بوطون على ليتا وعلى الريكيت. دونك باش يحلي الفورمولير الثاني اف ماتيير. دونك كيف هذه نخليها اوفرير لو فورمولير اي افيشي تو لي انريجسترمون. البوطون مكتوب عليه ان تكست مكتوب فورمولير مثلا ماتير سويفون ترميني. باهي نكمل البوطون اللي بعده بوطون ثالث على فورمولير كيف ouvrir un formulaire le formulaire note suivant un texte هنا على البوطون formulaire note suivant بوطون الثالث. دونك نجمو تعملوا لهم ان alignement باش يبداو aligner les 3 boutons.
باهي نكمل البوطون اللي بعده. دونك توا هذايا بوطون باش يعمل لي اكزيكوسيون دون روكيت. الروكيت عندنا روكيت اللي هي ار 1. دونك شنو باش نختار كوم اوبيراسيون؟ دونك هنا عندي déplacement entre enregistrement, opération sur enregistrement, opération sur formulaire, sur état, application ou divers. دونك معناش كلمة روكيت، مي لي روكيت موجودين في الاخرانية اللي هي دي فير. دونك في divers نلقى exécuter une requête. Il va exécuter une requête في l'action suivant عنا روكيت واحدة. لو كان عنا plusieurs دونك تتبعوا انهي الروكيت اللي قالكم vous l'exécutez. دونك suivant كيف باش نختار ان تكست. par exemple البوطون مكتوب عليه كلمة روكيت ولا روكيت اون، تنجم تزيدو ان. terminé. دونك هذه الروكيت. دونك البوطون الاخراني توا باش نجربو على الايتا. توا لو كان عندنا ان بوطون يحلي ان ايتا. دونك عندنا هنا اوبيراسيون سور ايتا. دونك ليتا باش يعمل لي ابيرسو. قلت لكم خاطر ليتا جوست هي ان ابيرسو دي دوني ولا ريبريزونطاسيون دي دوني. البوت نتاعها انه فير لا ميز ان فورم اي امبري et l'imprimer sur papier. هذاك هو باش يعمل l'état. donc aperçu d'un état suivant. donc عندنا ان état زاد اسمها état. لو كان عندنا plusieurs états دونك تختاروا انهي l'état affiché suivant. donc مكتوب عليه كالعادة البوطون ان تكست مثلا مكتوب عليه état suivant. البوطون الخامس هذايا امتعنا باش باش نعملو بيهم اللي بوطون احنا مازلنا ما جربناهمش. دونك نمشي نسجل الفورمولير متاعي مثلا نسميها فورمولير جينيرال ولا كيف هكا. نقول لكم ديجا على الاسم متاعها باش نسكرها باش نجم نجرب. دونك نمشي هوا موجود باغمي في الليست باش نمشي الفورمولير جينيرال. هوا الفورمولير متاعي كان ننزل على البوطون الف. دونك يحلي الفورمولير الف. كان ننزل على بوطون فورمولير ماتير دونك باش يحلي الفورمولير ماتير. كان ننزل على الفورمولير نوت دونك كيف. دونك كان باش ننزل على الروكيت باش يحلي الروكيت il va exécuter la requête R1. وكان باش ننزل على البوطون état voilà il fait l'aperçu de l'état qui est déjà créé. دونك هذا هو l'état متاعنا. سافا. دونك هذايا هو الفورمولير كنا كري. سافا باهي. دونك هذايا ان بيتي ريزومي من شابيتر باز دو دوني باش نبعث لكم مع دو سوجي دو باك براتيك. دونك تحاولوا تخدموهم juste باش تفهموا لي نوسيون تو سامبلومون باش ما تكونش ليكزامان تيوريك نتاعنا تلقاوش فيه مشكله. دونك تبداو فاهمين. دونك نكملوا البارتي باز دو دوني. تو مرة أخرى نبعث لكم دي سوجي على التابلور كيف نتذكروا لي نوسيون متاع تابلور اكسل باش دورينافون نوليو نجمو نصلحوا لي سوجي تيوريك اللي هما بالنسبة ما همش صعب. دونك اللي فاهم لي نوسيون براتيك باش يجي كل شيء سهل. دونك بون كوراج وربي معاكم.